ها شوفوا يا البنات هذه الكيكه، شوفوا عائلية، شوفوا علمتها لي عجوزتي، راني درت عليها فيديو في اليوتيوب، اللي يحب يدخل يشوف الفيديو كامل المقادير بالتفاصيل كيفاه تجيكم هكا عالية وما تحطلكمش في ال four. وهذه فيها بالبنه noix de coco. ولا حبيتو كيكات واحد اخرين هكا ولا خبزه المول كما كان يعيطوا لها زمان ولا المسكوتشو، قولوا لنا واش رايكم فيها. تنساناش في ال like. شوفوا البنات الكيكه المسكوتشو تاعنا كيفاه جا، انا حطيت فيديو في القناة، شوف جات خفيفة وهايله. ها قيمتها لي عجوزتي، شوف حتى تجي باش نقول لكم هايلة، شوف خفيفة، شوف الله يبارك، شوف اللي تحب تشوف الوصفة تاع المسكوتشو راني درت فيديو عليها. مرحبا بالجميع.